جيهون واحد الراجل مبلي بالقمر وبزاف، وبسبب هاد الشي مرتو خلاتو ودات معاها بنتو وتزوجات بواحد الراجل واحد اخر اللي ساكن في ميريكان وغيديهم معاه. جيهون ما عجبوش الحال، ولكن ما عنده ما يدير. ومن فوق هاد الشي كامل كان عنده بزاف ديال الكريديات. تسلف من واحد العصابة وقالوا ليه: شوف، عندك سيمانه، يا غترد الفلوس يا غادي نصفيوها لك. واحد النهار تلاقى بواحد الراجل على مزديناتو في المحطة ديال المترو ولعب معاه داكشي وعطاه داك الراجل carte visite وقال ليه: الا شاركتي في هذه المسابقة غتربح زبالة فلوس. جيهون شارك ولقى تما صاحبو حتى هو مشارك، وكان معاهم واحد الراجل كبير سميتو او، ولقى بلي مشاركين معاه 456 واحد بحالو، حتى هما عندهم بزاف ديال الكريديات وما عندهم ما يدار. الناس اللي مكلفين دوخوهم بواحد الكاس وداوهم لواحد الجزيره، وتما فين غتكون المسابقه، وكانوا حاضينهم شي كارديانات 24/7 لابسين الاحمر ودايرين واحد الماسك كيخلع. الناس اللي مشاركين كان خصهم يربحوا في ستة ديال اللعبات، واللي بقاو حتى الاخر هما اللي غادي يربحوا 45 بليون وون غيقسموها بيناتهم، اللي هي شي 380 مليون درهم مغربيه. ولكن اللي ما كانوش عارفينه هو اللي خسر راه ما كيخرجش، راه كيموت. ولكن في اللعبة الاولى سميتها الضوء الخضر الضوء الاحمر، عرفوا باللي بصح اللي خسر كيموت، اللي تحرك في الضوء الاحمر كيتيريو فيه. موراها اللعابه اللي بقى بداو كيغوتوا وبغاو باش يمشيو في حالاتهم، ما بقاوش باغيين فلوس. مولين اللعبة قالوا لهم غتصوتوا، واغلبيه صوتوا باش يخرجوا في حالاتهم وخرجوا. جيهون عيخرج مشى نيشان عند البوليس وديكلارا بهم، ولكن كاع ما تيقوه. واحد البوليسي سمعو وتيقو، سميتو جون هو. هاد البوليسي هذا خوه كان مشارك في بحال هاد اللعبة هادي، موراها غبر ما بقى بان ليه لاثر. مورا واحد المدة مالين اللعبة صيفطوا invitation للناس اللي كانوا في اللعبة باش يرجعوا يكملوها لا بغاو، واغلبيه رجعوا. جيهو رجع حيت هو مو كانت مريضه وكان خصو بزاف ديال الفلوس باش يداويها، وصاحبو حتى هو رجع، هو حتى هو رجع. باش رجعوا كملوا اللعبه. اللعبة الثانية كان فيها واحد الحلوه، كل واحد عنده حلوه، ديك الحلوة مرسوم فيها واحد الشكل الوسط، كان خصهم يحيدوا ليها الجناب بلا ما تخسر داك الشكل، واللي خسر الشكل كيتيريو فيه نيشان. اللعبة الثالثة كان خاصهم يجروا واحد الحبل. الراجل الكبير اللي كان في ال groupe ديال جيهون عطاهم واحد الاستراتيجية باش يربحوا، وبصح ربحوا. في اللعبة الرابعة كان خاصهم يلعبوا ال bille، وجيهون لعب مع الراجل الكبير حيت ما كانش عارف بلي اللي خسر غادي يموت، وجيهون هو اللي ربح وبقى فيه الحال بزاف، والراجل الكبير تيراو فيه. في اللعبة الخامسة دخلوا لواحد البيت وكان كل واحد خاصو ياخذ واحد ال gilet فيه نمره. جيهون بقى هو الاخر مع واحد الراجل، هذاك الراجل بقات غير النمرة الاولى والنمره الاخرى. داك الراجل بقى كيطلب جيهون، قال لي: عافاك خلي لي النمرة الاولى. جيهون قال ليه واخا، وخدا هو النمرة الاخرى. ولقاو اللعبة هي قنطرة ديال الزاج فيها جوج جهات، جهة فيها زاج صحيح تقدر دوز عليه ما يوقع لك والو، والجهة الاخرى فيها زاج رهيف اللي وقف عليه كيتهرس فيه وكيطيح وكيموت. اللعبة السادسة بقى غير جيهون وصاحبو ولعبوا واحد اللعبة سميتها Squid Game، وهي اللي داير عليها هذا الفيلم كامل. وصحاب اللعبة قالوا لهم: يا اما واحد فيكم غادي يصفيها الاخر ولا غتخرجوا بجوج لا ريال لا جوج. جيهون قال لصاحبو: يلا بحالنا، ولكن صاحبو ما بغاش وصفاها لراسو ووصى جيهون باش يتهلا في مو وولدو. البوليسي جون هو بدا كيقلب في هادشي وعرف بلي خوه هو اللي ربح في اللعبة اللي فاتت، ولقى الجزيرة اللي كانت فيها اللعبة ودخل باش يعتق خوه، ولكن لقى بزاف ديال الكارديانات وعندهم بزاف ديال القرطاس وما قدر يدير والو. وهو يقول: عاد شنو غندير؟ صور داكشي اللي غيصور وخرج، بدا كيقلب على شي بلاصة فيها ال réseau وطلع لواحد الجبل باش يعيط لصحابو البوليسيين، وتما فين صيفط لهم كلشي وعيط عليهم. شي كارديانات شافوه وتبعوه. الشاف ديالهم حيد الماسك ديالو وجون هو تصدم حيت صدق داك الشاف ديالهم هو خوه الكبير. خوه قال ليه: زيد معايا خويا. جون هو قال ليه لا، وخوه تيرا فيه. جون هو طاح مسكين في البحر. جيهون ربح زبالة فلوس ولكن ما كانش فرحان، من الفوق عرف بلي مو ماتت وهو في ديك المسابقة. موراها جيهون جاتو invitation باش يتلاقى مع مول اللعبة. باش مشى يشوفو لقاه هو الراجل الكبير او ايه، هو اللي مورا هادشي كامل وهو اللي دار هاد اللعبة اصلا. كان مسكين في السبيطار ومريض وكيموت. جيهون تصدم بزاف وما فهمش علاش او كيبان راجل مزيان وظريف كيدير هادشي كامل. وقال ليه: شوف من الشرجم، شتي داك الراجل اللي طايح تما جنب الطريق وسخفان؟ الناس كدوز من حداه حتى واحد ما مسوق ليه، كلشي مديها عي في راسو. داكشي اللي وقع ليا حتى انا، داكشي علاش وليت ما كنرحم حتى شي واحد. جيهون قال ليها شوف، ضروري شي حد غادي يعاونو، الناس ماشي بحال بحال. وقال ليها نتخاطروا، غنعطيك ربع ساعة وغنشوفو. الدقيقة الاخرى واحد الراجل عيط للبوليس وجاو يعاونوه. جيهون دار عند او قال ليه شتي قلتها ليك، ولكن لقى او مات. موراها جيهون بدا كيوجد باش يمشي عند بنت الميريكان، وصيفط واحد ماليطه عامرة ديال الفلوس، صيفطها لمو صاحبو ورد ليها حتى ولد ولدها، وهز باليزتو ومشى ركب في المترو باش يمشي للمطار. وهو يبان ليه داك الراجل اللي على من زيناتو جالس كيلعب طاكشي مع واحد الراجل واحد اخر وكيصيد في الناس، وعرف بلي واخا مات او هاد اللعبة مازال مكملة.